مع أغنية الملك ميمة للصف الخامس الابتدائي. مالك من الملوك اسمه الملك ميمة، وحد مملكتين 3200، وحد مملكتين 3200، صاحب التاجين الأحمر والأبيض، صاحب التاجين الأحمر والأبيض، ومالك الأرضين، ومالك الأرضين. خرج من مدينة اسمها طيبة، خرج من مدينة اسمها طيبة، وسجل انتصاراته على لوحة مرمر، وسجل انتصاراته على لوحة مرمر. بعدها بدأت أول أسرة، بعدها بدأت أول أسرة واستقرت البلاد.